مصر تتوجه نحو الصين لكسر التفوق الجوي الإسرائيلي في المنطقة بعد إلغاء أمريكا لعدة صفقات تسليح مع مصر. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو بلس. مع بداية عام 2025 انتهى عام الشراكة المصرية الصينية ليختتم بذلك العقد الذهبي، وهو فترة امتدت ل10 سنوات شهدت خلالها مصر والصين تطورا في علاقتهما الثنائية في إطار جهودهما لتعزيز الشراكة الاستراتيجية الشاملة. وبالنظر إلى مسار العلاقة خلال العقد الماضي، يتوقع أن نشهد حضورا صينيا أكبر في مصر، الدولة التي طالما اعتبرت أحد أهم حلفاء الولايات المتحدة في الشرق الأوسط، رغم أن الولايات المتحدة فرضت لعدة عقود قيودا على تسليح مصر خاصة في الF-16 المصرية، ومنعت تزويدها بصواريخ AM-120 AMRAAM، ما أجبر القاهرة على اللجوء إلى MiG-29 وSu-35 المزودة بصواريخ R-77. وهذا ما يدفعنا للتساؤل: ما هو حجم الترسانة العسكرية الجوية المصرية؟ ولماذا تعيق أمريكا وحلفائها تقدم سلاح الجو المصري؟ وكيف تعمل مصر مع بكين لتحقيق توازن القوى في المنطقة خاصة مع إسرائيل؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تعد آخر زيارة للسيسي إلى الصين منذ توليه الرئاسة في عام 2014 الزيارة رقم 8. وبالمقارنة قام الرئيس المصري الأسبق حسني مبارك بزيارة الصين 6 مرات خلال 30 عاما من حكمه. ويعتبر هذا التحول في عهد السيسي، والذي يطلق عليه العقد الذهبي، ظاهرة استثنائية في العلاقات المصرية الصينية، حيث لم يشهد البلدان مثل هذا المستوى من التفاعل من قبل. وهذا دليل أن هنالك شيئا ما يطبخ على نار هادئة، خاصة في مسألة ضرب التفوق الجوي الإسرائيلي في المنطقة. فقبل عام 1979 حين وقع الرئيس أنور السادات اتفاقية السلام مع إسرائيل، كانت القوات الجوية المصرية تعتمد بشكل أساسي على الطائرات السوفيتية مع بعض الطائرات التي قدمتها الدولة الصينية بعد توتر علاقتها مع موسكو في عام 1976. لاحقا بدأت مصر في تنويع مصادر تسليحها، فاتجهت إلى الولايات المتحدة وفرنسا لتعزيز أسطولها المكون من الطائرات السوفيتية والصينية، حيث سمح هذا النهج لمصر بالحفاظ على حجم قواتها الجوية، ما جعلها واحدة من أكبر القوى الجوية في المنطقة. ومع ذلك أدى التنوع الكبير في المقاتلات إلى تحديات في التشغيل البيني بين الطرازات المختلفة، وهو ما أثر على كفاءة منظومة الدفاع الجوي المصرية. فرغم امتلاكها رابع أكبر أسطول من طائرات F-16 عالميا، إلا أن تشغيلها بجانب المقاتلات الروسية والصينية القديمة شكل تحديا مستمرا لمصر. كما اتبعت مصر سياسة الشراء متعددة المصادر حتى في وقت قريب، حيث طلبت 24 مقاتلة رافال F-3R في عام 2015 مع خيار لإضافة 12 مقاتلة أخرى، كما طلبت بالتزامن 46 طائرة MiG-29 M2، وفي عام 2018 طلبت 24 مقاتلة Su-35، لكن لم تتسلمها بسبب تهديد الولايات المتحدة بفرض عقوبات بموجب قانون كاتسا. وفي عام 2019 رفضت واشنطن طلب مصر لشراء 20 طائرة F-35، ما دفع القاهرة إلى تعزيز أسطولها من رافال، حيث وقعت عقدا جديدا في مايو 2021 لشراء 30 مقاتلة إضافية. وستكون هذه الطائرات وفقا لمعايير F-3R ومزودة برادار أوسيا
ونظام التهديف توليس وصواريخ AASM وصواريخ كروز. كما سيتم دمج نظام ربط بيانات جديد لتمكين الاتصال مع الطائرات الغربية وحلف الناتو. ومع ذلك فإن رغبة مصر في الحصول على صواريخ ميتيور قد واجهت معارضة أمريكية نظرا لتفوقها على الصواريخ الإسرائيلية، مما قد يهدد التفوق العسكري النوعي الذي تحرص واشنطن على ضمانه لإسرائيل. فتاريخيا فرضت الولايات المتحدة قيودا على تسليح F-16 المصرية ومنعت تزويدها بصواريخ إيمي 120 رام، ما أجبر القاهرة على اللجوء إلى ميج 29 M2 وسو 35 S المزودة بصواريخ R-77. وحاليا تمتلك مصر 11 جناحا مقاتلا يضم 13 سربا من F-16، سربين من ميج 29، 4 أسراب من رافال، سربين من طائرات ألفا جيت، وسربين من ميراج 2000. لكن العديد من الطائرات مثل ألفا جيت وميراج 2000 وبعض طائرات F-16 القديمة أصبحت بحاجة للاستبدال، كما أن صعوبة تأمين قطاع غيار ميج 29 M2 بسبب العقوبات المفروضة على روسيا زادت من تعقيدات التشغيل، خاصة أن هذه الطائرات لا تتكامل بسهولة مع الأنظمة الغربية العاملة في القوات الجوية المصرية. وفي ظل هذه التحديات تبحث مصر عن مقاتلات جديدة، لكن قيود الميزانية ستفرض عليها مزيجا من الطائرات الجديدة وكذلك المستعملة، وتشمل الخيارات المحتملة ترقية بعض طائرات F-16 إلى معيار F-16V أو شراء بلوك 72 أو 70 الجديد، أو الاستحواذ على طائرات ميراج 2000 القطرية التي تم سحبها من الخدمة، أو ميراج 2009 الإماراتية عند استبدالها بطائرات رافال. ومع ذلك فقد حصل المغرب على 34 مقاتلة من أصل 56 كانت الإمارات تعتزم إخراجها، مما قد يحد من فرص مصر في هذا المسار. فإذا تم هذا الاستحواذ فقد تمتلك مصر 3 نسخ مختلفة من ميراج 2000، مما قد يزيد من تعقيد عمليات الصيانة والتشغيل، لكنه سيظل خيارا متاحا لتعويض أي فجوة في أسطولها القتالي. بالإضافة إلى التحديثات والطائرات المستعملة، تسعى مصر إلى تعزيز قدراتها الجوية من خلال الحصول على منصات قتالية من الجيل الجديد، مع تركيز خاص على المقاتلات الأمريكية مثل بوينغ F-15 ونظيرتها الأوروبية يورو تايفون ويورو فايتر. وفي هذا السياق أفادت التقارير بأن الحكومة الأمريكية وافقت بالفعل على تصدير طائرات F-15EX إيجل 2 إلى مصر رغم عدم صدور إخطار رسمي من وكالة التعاون الأمني الدفاعي DCA إلى الكونغرس الأمريكي. وفي 15 مارس 2022 صرح الجنرال كينيث ماكنزي قائد القيادة المركزية الأمريكية خلال جلسة استماع في لجنة القوات المسلحة بمجلس الشيوخ قائلا: لدينا أخبار جيدة فيما يخص مصر، سنزودهم بطائرات F-15. لكنه أشار إلى أن التوصل إلى هذا الاتفاق استغرق وقتا طويلا وجهدا شاقا. وفي عام 2002 مارست إسرائيل ضغوطا على واشنطن لمنع بيع مقاتلات F-15C المستعملة لمصر في إطار تفاهمات غير رسمية بين الجانبين حول مبيعات الأسلحة. ومع ذلك يبدو أن إسرائيل لم تعارض الصفقة الجديدة نظرا لتفوقها الجوي بامتلاكها مقاتلات F-35 من الجيل الخامس، فضلا عن طلبها 25 طائرة F-15EX في يناير 2023 ضمن خطة لشراء ما يصل إلى 50 طائرة جديدة. وتشير بعض التقارير إلى احتمال وجود رابط غير معلن بين تسليم F-15EX إلى مصر والتخلص من أسطول ميج 29M2 المصري الذي تعرض بعضه للتدمير في السودان في العام الماضي. كما يعتقد أن هنالك مقترحا لنقل طائرات الميج وصواريخها R-77 إلى أوكرانيا، وهو ما قد ترفضه مصر
خشية الإضرار بعلاقتها مع روسيا. ويبدو أن الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي مصمم على التصدي لأي محاولات أمريكية لتقليص القدرات العسكرية المصرية حفاظا على التوازن الاستراتيجي مع إسرائيل وتجنب الاعتماد المفرط على واشنطن، بما قد يجعل الدولة المصرية عرضة مستقبلا لأي ضغوط أو عقوبات أمريكية. بالتالي من المتوقع أن يتم موازنة أي صفقة لشراء طائرات F-15EX بصفقة أخرى للحصول على مقاتلات أوروبية. وقد أشارت تقارير إلى أن مصر قد تتجه في النهاية إلى شراء مقاتلات رافال F-4 مما يرفع إجمالي أسطولها من طائرات رافال، والذي يضم حاليا 54 طائرة بين المسلمة وتلك قيد الطلب إلى 72 أو حتى 100 طائرة وفقا للإمكانيات المالية المتاحة للدولة المصرية. ورغم أن رافال إف-كات تتماشى مع الأسطول الجوي المصري الحالي، إلا أن هناك تساؤلات حول قدرة شركة داسو على تسليم الطائرة ضمن الجدول الزمني المطلوب نظرا لامتلاء سجل طلباتها. علاوة على ذلك تحتاج مصر إلى قدرات إضافية لا توفرها رافال، خصوصا في مجال الهجوم الإلكتروني والقتال جو بعيد المدى، وهو ما دفعها إلى النظر في خيار يوروفايتر تايفون. وكانت مصر قد أبدت اهتماما سابقا بالحصول على مقاتلات يوروفايتر تايفون ترانش 1 الإيطالية المستعملة، لكن يبدو أن تركيزها الآن ينصب على النسخة الأحدث EF-2000 المجهزة برادار AESA الحديث وصواريخ ميتيور جو بعيدة المدى. ومن المتوقع أن تكون هذه الطائرات جديدة ومجمعة في إيطاليا، ويعتقد أن مصر تسعى لشراء ما بين 24 إلى 48 مقاتلة من هذا الطراز كجزء من صفقة تسليح واسعة تتراوح قيمتها بين 10 إلى 12 مليار دولار مع إيطاليا. ومن المتوقع أن تشمل هذه الصفقة أيضا 24 طائرة تدريب M346 ماستر و20 إلى 24 مروحية متوسطة الحجم AW149 و4 فرقاطات ثقيلة من فئة فريم، بالإضافة إلى فرقاطتين اللتين سبق وناقشتهما و20 سفينة دورية من طراز فلاجة 2 سيتم تصنيعها محليا في حوض بناء السفن بالإسكندرية، وقمر صناعي للاستطلاع والمراقبة العسكرية تيليسبازيو. وتشكل هذه الصفقة في حال إتمامها إحدى أكبر صفقات التسليح المصرية مع إيطاليا، وتعزز بشكل كبير قدرات القوات الجوية والبحرية المصرية. كما أن هنالك بعض التقارير التي تشير إلى أن مصر كانت تفكر في خيارات مختلفة لتعزيز أسطولها الجوي، بما في ذلك مقاتلات J-10 الصينية التي تنتجها شركة تشاينا نورث، وهي طائرات متعددة الأدوار قوية مسلحة بصواريخ جو من طراز PL-15 المتطورة التي تتجاوز مدى الرؤية العادية، وتعتبر مقاتلات J-10 طائرة متعددة المهام ذات قدرات قتالية متقدمة تشبه إلى حد ما طائرات F-16 الأمريكية من حيث التصميم وكذلك القدرات. وتستخدم الطائرة الصينية J-10 أو J-10 من قبل القوات الجوية الصينية وكذلك الباكستانية، وتم تجهيزها بأنظمة رادار متقدمة وصواريخ جو بعيدة المدى. وتتمتع هذه الطائرة بقدرات قوية في القتال الجوي وكذلك الهجوم الأرضي، مما يجعلها خيارا مغريا للعديد من الدول. إذا قررت مصر شراء طائرات J-10 فمن المؤكد أن تكون هذه الخطوة استراتيجية لتنويع مصادر تسليحها وتقوية أسطولها الجوي، خصوصا في ضوء التوترات الإقليمية والاحتياجات الدفاعية المستمرة. وهذه الطائرة تأتي مع نظام تسليح متكامل من المصنع الصيني، خاصة صواريخ PL-15 بعيدة المدى الموازية لصواريخ ميتيور، مما يميزها عن بعض الطائرات الغربية التي قد تتطلب تجهيزات إضافية أو تحديثات للأنظمة في مرحلة لاحقة بعد البيع. وصاروخ PL-15 هو إجابة الصين على الجيل القادم من الحروب الجوية، وهذا الصاروخ الجو يتجاوز مدى رؤيته المدى العادي ويمنح المقاتلة الصينية ميزة حاسمة في السماء. وتم تطوير هذا الصاروخ من قبل الأكاديمية الصينية للتكنولوجيا ومركبات الإطلاق
ويعتبر أحد أكثر أسلحة فتكا على الإطلاق، وينافس صاروخ AIM-120D المصنوع في الولايات المتحدة وصاروخ MBDA ميتيور الأوروبي اللذين لطالما سعت مصر لامتلاكهما. ويعتقد أن صاروخ PL-15 الذي يتميز بسرعات مذهلة تصل إلى 4 ماخ ويتم توجيهه بواسطة رادار متقدم يعمل بنظام المسح الإلكتروني النشط، يتمتع بمدى تشغيل يتجاوز 300 كيلومتر، مما يجعله من بين أطول الصواريخ جو التي تم نشرها على الإطلاق. ويسمح هذا المدى المذهل للطائرات المقاتلة الصينية بضرب الطائرات المعادية قبل وقت طويل من وصولها إلى مسافة الضرب، مما يحول ساحة المعركة إلى مطاردة من جانب واحد، ويمنح ميزة تكتيكية حاسمة. وفي سبتمبر أيلول من العام الماضي أشارت التقارير إلى أن مصر قررت شراء مقاتلات J-10C من الصين لتحل محل أسطولها القديم من طائرات F-16 الأمريكية الصنع التي تعمل حاليا في الخدمة مع القوات الجوية المصرية. ورغم أن وزارة الدفاع المصرية لم تصدر بيانا رسميا، فقد أكدت وسائل الإعلام المحلية والدولية عملية الاستحواذ، وتجعل هذه الخطوة مصر الدولة الثانية بعد باكستان التي تشتري طائرات مقاتلة صينية من طراز J-10C من الجيل 4.5، حيث اشترت باكستان بالفعل 25 طائرة من هذا الطراز، لأن مصر أيقنت أنه لا يمكن التعامل مع الولايات المتحدة دون مراعاة التفوق الجوي الإسرائيلي في المنطقة. فخلال إدارة ترامب في عام 2018 حصلت مصر على التزام شفاهي من الرئيس الأمريكي ترامب لشراء 20 مقاتلة شبحية متطورة من طراز F-35A، ومع ذلك واجهت هذه الصفقة معارضة شديدة من وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون وإسرائيل، مما أدى إلى إجهاض أي إمكانية لإتمام الاتفاق. إلى جانب مصر، وافق ترامب خلال فترته الرئاسية الأولى أيضا على بيع 100 مقاتلة F-35 لتركيا و50 مقاتلة للإمارات العربية المتحدة. وبعد هذه الانتكاسة حولت مصر اهتمامها إلى روسيا، حيث بدأت مفاوضات لشراء 24 مقاتلة من طراز سو-35، لكن هذه الصفقة أيضا انهارت تحت ضغط مكثف من واشنطن التي هددت بفرض عقوبات بموجب قانون مكافحة خصوم أمريكا من خلال العقوبات كاتسا، وهو قانون مفروض على أغلب الدول العربية. وفي تصريح لموقع المونيتور عام 2020 عبر اللواء ناصر سالم المسؤول العسكري المصري السابق عن إحباط القاهرة قائلا: لماذا لا تزود الولايات المتحدة مصر بمقاتلات F-35 كما فعلت مع إسرائيل، خصوصا في الوقت الذي تعارض فيه علنا صفقة القاهرة مع موسكو لشراء مقاتلات سو-35؟ والجواب يكمن في أن هنالك عاملان تشريعيان رئيسيان في الولايات المتحدة ساهم في تعقيد مساعي مصر للحصول على مقاتلات شبحية متقدمة. أولهم الحفاظ على التفوق العسكري النوعي لإسرائيل KME، وهو قانون أقر في عام 2008 يفرض قيودا صارمة على بيع تقنيات عسكرية متطورة لدول الشرق الأوسط لضمان تفوق إسرائيل العسكري عليه، بالإضافة إلى قانون كاتسا لعام 2017 الذي يفرض عقوبات على الدول التي تشتري معدات دفاعية من دول تعتبرها واشنطن خصوما لها. لهذا تقوم مصر بمفاوضات مع الصين لشراء مقاتلة حديثة من الجيل الخامس وهي FC-31، وهي ليست مجرد منافسا ل F-35 التي تمتلكها إسرائيل، بل إن وسائل الإعلام الصينية تقول إنها أفضل من منافستها الأمريكية، وهي الطائرة الصينية الأبرز القادرة على تحقيق التفوق الجوي على كل منافسيها في السوق. فهل تعتقدون أعزائي المشاهدين أن مصر قادرة على كسر التفوق الجوي الإسرائيلي وذلك عبر شراء مقاتلات حديثة من دولة الصين، أم أنها في حال قيامها بهذه الخطوة سوف تقع في عقوبات غربية وأمريكية لأنها أصبحت تمتلك أسلحة توازي أو تتفوق على سلاح الجو الإسرائيلي؟
أم أن مصر لن تجرؤ على القيام بهذه الخطوة، بل تقوم بهذه التحركات السياسية من أجل الضغط على أمريكا لبيعها الطائرات التي تريدها؟ ومصر الآن في وضع اقتصادي يمكن أن نقول عنه صعب، لذلك هي لا تتحمل مزيد من العقوبات على اقتصادها من الولايات المتحدة الأمريكية. أم أيضا يمكن لمصر أن تضرب بكل هذا الكلام عرض الحائط وتقتني مقاتلات الجيل الخامس الصينية، وهذا أكيد سيكون مفاجأة ضخمة لكل خصوم مصر في منطقة الشرق الأوسط. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتك هذه الحلقة فاشترك الآن وفعل زر الجرس حتى تأتيك حلقاتنا. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس.